السلام عليكم ومرحبا بكم شهوات ام احمد. نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم نوجد معكم واحد الكيك اللي كيتكون من جوج بيضات، وعندي هنايا vanille، عندي كاس تاع دانون. هذاك الكاس تاع دانون عبرت به كاس تاع الزيت، عبرت به كاس تاع السنيده، وعبرت به ثلاثة الكيسان ديال ال force. هذيك اللقطة مشات ليا. المهم غنضيف جوج بيضات وكنضيف الكاس تاع دانون. راه مشات ليا ديك اللقطة ديال دانون، كاس تاع دانون. هذاك الكاس عبرت به كاس تاع الزيت، كاس تاع السنيده، وعبرت به ثلاثة الكيسان ديال ال force، ودرت واحد ال sachet ديال الكاكاو وطربته مزيان. طربت غير بالطراب عادي، وضفت واحد شوية الملحة في الاول. ما تصوروش هي ديك اللقطة ديال الزيت والسنيده. الكاس تاع دانون هو اللي عبرت به. كندهن هاد ال moule وكنضيف فيه هذاك الكيك. بعد ما قاديتو كندخلو الفران. وكنضيف ليه الشوكولات. بعد ما خرجته من الفران كنزينو بالسكر كلاصي. وكنزينو بالورد. وهذا هو الكيك. كيجي خفيف.